مرحبا. أهلا. مرحبا. أنت من سوريا، وإحنا بدنا نعرف أنه الفترة اللي سافرت فيها طلعت بعيدة من سوريا، وين رحت أنت وعائلتك؟ وين مشيت؟ طبعا أول ما طلعنا كانت الطلعة يعني صعبة كثير، لأنه إحنا بالنهاية طلعنا مجبرين. في أي سنة؟ في 2015 15/7. 15. إيه طلعنا. كانت طلعة قاسية، لأنه أنت بالنهاية تارك بلدك وما تعرف لوين بدك تطلع، يعني إيش المصير قدامك، أو يعني المصير مجهول بالنهاية. طلعنا على تركيا، هي البلد الوحيد القريب يعني على سوريا، واللي كان يستقبل لاجئين من خلال الحرب السورية. طبعا الدخل على تركيا كانت صعبة كثير، لأنه أنت بدك تقعد، يعني بدك تتناطر الحدود، يعني ما في شيء رسمي أو نظامي تدخل من بوابة أو شيء. يعني الحكومة التركية كانت دخلك، بس تدخلك علن ما في، بدك تدخل تهريب ويستقبلوك طبعا، بس بعد ما تدخل تهريب. عانينا بالدخلة كثير، لأنه ظلينا يومين ناطرين إنه في مجال نعبر نقدر ندخل على تركيا، وفي معنى، لأنه في معنى عيل، يعني شاب واحد كان بهذيك الوقت كان يقدر يطلع يعبر الحدود وما في يعني تعب زايد، بس معك عيل بدك تنطر اللحظة المناسبة تدخل. نطرنا يومين. بالنهاية الحمد لله مش الحال، عدينا. طبعا في ناس ما قدرت تعدي، لأن احنا كنا جروب يعني 25 شخص، طبعا من محافظات مختلفة، وفي ناس يعني كبيرة بالعمر ما قدرت، يعني رجعت دخلت على سوريا، وفي ناس عدت وإحنا منهم عدينا، وجينا قعدنا بتركيا بعد عذاب يعني من الدخلة، واستقرينا بتركيا تقريبا سنة، 12 شهر، واشتغلنا يعني بعد ما اشتغلنا واستقرينا هيك، بس كانت تقدر تقول الحياة صعبة كثير. من ناحية بشكل عام، يعني من الطبابة، وهي أهم شيء، كونه أنت عندك عائلة وهيك. تعليم ما في، يعني أنت ما لك الأفضلية. كان في مدارس، بس ما فيها يعني الشيء اللي أنت بدك إياه، يعني طلبك. يعني الظل السوري له قدرات محدودة بالبلد هذا، بالنهاية أنت لاجئ يعني. من هاي الأمور يعني عانينا كثير، إنه حتى الشغل كان صعب كثير، يعني تشتغل 12 ساعة ما في، يعني ما يعطوك أجور كافية. المعاملة كانت شوي صعبة، احنا والاتراك شوي صعبة، لأنه ما في بالنهاية ما في، يعني حتى يعني اللغة بدك توصل فكرة ما في. والتركي أخلاقه ضيقة كثير، يعني ما ياخذ ويعطي معك زيادة. بعد هاي المعاناة قررنا إنه نطلع على اليونان. كيف طلعت؟ طلعنا عن طريق البحر. صورة رسمية؟ لا ما في شيء صورة رسمية، عن طريق التهريب. وحتى كانت يعني رحلة صعبة كثير، يعني لأنه على طريق بلم هذه الرحلة كانت يعني كثير مأساوية، لأنه احنا طلعنا ليلا، وطبعا اتفقنا مع صاحب البرم المهرب، هم كذا شخص، يعني كل 3 ساعات نتفق مع واحد على اساس انه نفس المركب، كل 3 ساعات، يعني تحسهم هيك شبكة، يعني بدنا نرسي مع واحد انه نتفق، ما في. اخر شيء مش الحال، طلعنا بالبرم. طبعا بعد ما اعطيناهم مبلغ مادي، يعني كان أخذوا على الشخص 800 دولار عفوا، على الشخص 800 دولار. سافرنا. طبعا أنا كان معي عائلتي، يعني كانت معي عائلتي، أخوتي طبعا وزوجتي. كان عددنا
أخوتي 2 وزوجة أخي وزوجتي. أطفال ما كان في عنا. كان في ناس غيركم؟ في كثير إيه، يعني هو البلم يستوعب 30 شخص، طلعنا بالبلم 60 شخص. كلكم سوريين؟ في سوريين، يعني الأكثرية تقدر تقول الأكثرية سوريين. أطفال معكم؟ في أطفال، في يعني نساء، في يعني حتى ختايرة، في كله يعني مشكل، عرفت شلون؟ وطلعنا يعني سحبت معنا الرحلة على البحر شيء 4 ساعات ونص. طبعا هو المسافة قصيرة، يعني من أزمير حتى الجزيرة اليونانية مسافة قصيرة، بس الضغط الكثير على البلم يعني ما في يتحرك، مش قد ما في عالم يعني كثير. ومشينا طلعنا الحمد لله تيسرت الأمور. طبعا طلعنا 4 الصبح، وصلنا تقريبا تقول 8 الصبح، 4 ساعات ونص تقريبا هيك. وصلنا الحمد لله باليونان وأخذونا على كمبات. طبعا في قدامنا كثير، كان بالآلافات سوريين. اي والله كان بالآلافات كثير، وصبرنا وتحملنا وعانينا كثير. يعني ارجع اقول لك، لانه معك عيله، هلا كون انت وحدك فيك تعيش شنو ما كان، بس معك عيله وتعاني كثير. وبنفس الوقت زوجتي كانت حامل اي والله. وقعدنا بالكم يعني فتره محدوده. بعد ما سجلنا بالبرنامج على التوطين، نقلونا على العاصمة اليونانية غريس، كونه كان عندي وضع خاص، أعطونا بيت يعني مؤقتا. وبعدين يعني صارت عملنا مقابلات وهيك، بعدين صارت السفرة وإجينا. إيه الحمد لله. مع انه احنا كنا يعني نتوقع انه كنا بدنا نطلع على المانيا، لانه سالونا بالمقابلات انه مين الكم ومين ما بعرف ايش. قلنا لهم انه ان اخوتي 2 بالمانيا، كنا متوقعين انه على المانيا، بس طلعت لنا ايرلندا. والحمد لله يعني انه طلعت لنا ايرلندا، واحنا يعني فخورين ومبسوطين كثير بهالبلد. ونشكر يعني الشعب الايرلندي على الاستقبال الجميل، وشعب يعني جدا جدا يعني مثل ما سمعنا عنه شفناه، يعني كثير ودود وجميل بالمعاملة. وشكرا كثير.